وصلى الله تعالى وسلم وبارك عليه وعلى كل من هو محبوب مرضي لديه صلاة تبقى تدوم بدوام الملك الحي القيوم وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا مولانا محمدا عبده ورسوله بالهدى ودين الحق يا رسول صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وبارك وسلم. أما بعد فيا أيها المؤمنون رحمكم الله تعالى أوصيكم بنفسي تقوى الله عز وجل بالسر والإعلان فإن التقوى سلام نور الإيمان واذكروا الله عند كل شجر وأحجار واعلموا أن الله بما تعملون بصير وأن الله ليس بغافل عما تعملون. وكتب أثر سنن سيد المرسلين صلوات الله تعالى وسلامه عليه وعليهم أجمعين فإن سنن هي الأنوار وزين قلوبكم بحب هذا النبي الكريم عليه وعلى آله وأفضل الصلاة والتسليم. فإن الحب هو الإيمان كله وعلى الإيمان لمن لا محبة له وعلى الإيمان لمن لا محبة له وعلى الإيمان لمن لا محبة له. رزقنا الله تعالى وإياكم حب حبيب هذا النبي الكريم عليه وعلى آله وأكرم الصلاة والتسليم كما يحب ربنا ويرضى واستعملنا وإياكم بسنتي وحينا وإياكم على محبتي وتوفنا وإياكم على منتي وحشرنا وإياكم بالزمرة وصفانا وإياكم من شربة شرابا هنيئا مارئا سائغا لا نزمع بعده أبدا وادخلنا وإياكم بجنات من رحمة كرامة رغبة إنه هو الرؤوف الرحيم. عن النبي صلى الله تعالى عليه وسلم البر لا يبلى والذنب لا يحسن والزين لا يموت اعمل ما شئت كما تدين تدان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى ملك كريم جواد بر رؤوف رحيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم لسائر المؤمنين والمؤمنات إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا مولانا محمدا عبده ورسوله بالهدى ودين الحق أرسله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وبارك وسلم أبدا. لا سيما على أول بتصديق وأفضل بتحقيق المولى إمام الصديق أمير المؤمنين إمام المشاهدين لرب العالمين سيدنا مولانا إمام أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وعلى أعدل الأصحاب مزقل المنبر والميراب والموافق رحم والكتاب سيدنا مولانا إمام أمير المؤمنين وغياث المنافقين إمام المجاهدين برب العالمين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه على جامع القرآن كامل الحياة والإيمان مزيد عزة عسرته برد الرحمن سيدنا مولانا إمام أمير المؤمنين وإمام المتصدقين لرب العالمين أبي عمرو عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وعلى صد الله الغالب إمام المشارق والمغارب حلال المشكلات والنوائب دفع المودلات والمصائب أخي الرسول وزود البتول سيدنا مولانا إمام أمير المؤمنين وإمام الواصلين إلى رب العالمين أبي حسن علي بن أبي طالب كرم الله تعالى وجهه الكريم وعلى ابن الكريم السيدين الشهيدين القمرين المؤمنين الذاكرين الظاهرين باهرين طيبين طاهرين سيدنا أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما وعلى أمي سيدة النساء البتول الزهراء في ذات الخير الأنبياء صلوات الله تعالى وسلام على أبيها الكريم عليه وعلى بعله وأبناء لما الشريفين من الطهرين من الأدناس سيدنا أبي عمرة حمزة أبي الفضل العباس وعلى سائر الفرق والأنصار والمهاجرات علينا معهم على التقوى على المغفرة
اللهم انصر من نصر دين سيدنا مولانا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين بارك وسلم ربنا يا مولانا واجعلنا منه وخذ من خذنا دين سيدنا مولانا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين بارك وسلم ربنا يا مولانا ولا تجعلنا منهم عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأجل وأعز وأتم وأهم وأعظم وأكبر